اختي راه ما غنمشيش ديك الخدمة الصباح. وعلاش؟ اختي دويت معاك، قلت لي باغا نخدم عن بعد، قلت لي داكشي اللي كنديرو في الخدمة راه غنديروه في الدار. قلت لي انا اصلا اش كندير في ديك الشركه؟ كنبقى نجمع مع وحده بوحده، نمشي عندهم البيروات، اللي مسالي نجمع معاها وحتى اللي ما مساليش نجمع معاها، صافي حتى كيدوز النهار. قلت لي هادشي نمشي نديرو في دارنا، وملي يسالي النهار نعيط لك نقولها لك. ما فهمتش، ما حسيت بحال تقلق، بحال وقطع عليا كاع. انا ما رضيتش. انا باش تفهمي واحد القضيه، انا باش نخدم على قبلك. كيفاش انا؟ هي كنتي كتقولي لي طفرتي اجي دفلي لي على وجهي، وقلتي بزاف ديال المصائب، لا طفرتي اجي ديري اجي. انا هادشي نديرو ولا ما نديروش؟ انا ما رضيت الوالدين، ما نقدرش اصلا. انا راه باغا نتزوج وندير داري ونولي ربة بيت يعني. تربيتي حتى انت بعدا. انت قلتي راه انت اللي خاصك تربيني، انت اللي ما ربيتيش. المشكل فيك انت، ما فياش. انا لقيت الجهد وما خدمتش. انا ما عنديش. ياك انا في العشرينات، ياك انا في العشرينات، ياك ال sciatique، القشره، بومزوي، جميع الامراض ما كنحس براسي شرفت، كنحس صافي انا كملت. انا عا كفنوني، انا حنطوني وحطوني تما صافي. ما نلقاش عندك واحد 60,000؟ اش بغيتي؟ باش تعرفي نيتي كانت زوينه. انا ملي دخلت نخدم كنت ناوية نطول معاهم، فهمتي؟ وبقيت كندور نتسلف من عند هادي، نتسلف من عند هادي، وقلت زعما تخلص نرجع عليهم. ساعة ما كنت وسيري عطيني الثقه. ما فهمتش انا هذا المنطق في الخدمه، ما فهمتوش انا. ياك حنا جالسين بيروات كاع بولاد ليا في داري، عوض ما نجلسوا يدير الناس دادر ونعسوا ونخدموا. انا ما عنديش مشكل، انا نعس ونخدم انا. انت فين جاية؟ كنت شويه، ما كاين ما يدار من كاين الليل. ما يدار. وسيري ما باغاش تخدمي في الزنقه، وسيري خدمي في الدار، سيري غسلي دوك المواعن، سيري تغسلي المواعن. نقلب على خدمه. انا الخدمة راه كدير العز، انا خاصني نخدم، انا خاصني نعاونك، انا خاصك تلقايني في جنبك.